السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ اموركم 5 5؟ Alors اخوتي، جيتكم بهذا الفيديو هذا. هذا الفيديو هذا اخوتي، ما نكذبش عليكم، راه درنا هادشي في الخاطر ديالنا، هادشي دارنا في الخاطر ديالنا على مي نعيمه البدوية وعلى وليداتها وعلى سعيد ولد امي نعيمه في الغربه، نسميها هكا القناة ديالو. دابا خوتي، ما فهمتش انا هاد الناس كيفاش كانوا صحاب وحباب، صحاب وحباب، دابا ناضوا غادي ينوضوا كما تنقولوا بالمحاكم والشكايات، بالمحاكم والشكايات. يلا كما تنقولوا لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. انا عندي message واحد لسعيد ولد امي نعيمه في الغربه. دابا انت خويا، الله يرحم الوالدين ديالك، دابا انت تبارك الله راجل جايل وعارف، واخا ما قاريش ولا شي حاجه، المهم حنا كنا ما قاريينش، ماشي غير انت. الانسان حتى الا ما زعما ما عرفتش كيفاش نفسرها لك، والله ما عرفت كيفاش نفسرها لك. بالله قلت لك اخويا سعيد، واخا دابا انت الانسان راك تبارك الله جايل وعارف وعايش في بلاد الغربة وعايش في بلاد متقدمة ودولة عظمى فاش عايش، دولة عظمى فاش عايش، فهمتي ولا لا؟ علاش دابا انت غطيح المستوى اللي غتجلس تدعى مع مريم ومع رجاء ومع هذا؟ دخلت عليك بالله الا ما بغيتك تكتب لي في التعاليق تقول لي تجاوبني على هذا السؤال، غتجاوبني على هذا السؤال. شفنا مريم ديك المرة دارت لك احسن عراضه واحسن استقبال، نعيمه البدوية دارت لك احسن استقبال واحسن عراضه، ومريم مسكينه عاوتاني كذلك تقطعت وتبطعت ووجدت وحمرت لك وجهك وحمرت لنا حتى حنا وجهنا، ما نكذبش عليكم. ولكن اخوتي، بغيت ولد سعيد ولد امي نعيمه في الغربه، علاش غطيح لهذا المستوى وتمشي مع هاد البنات للمحكمة؟ دابا انت ملي غتوقف انت ويوقفوا هما معاك، كيفاش غادي يجي دابا السيد الرئيس؟ كيفاش غادي ينظر فيك ديك المنظر؟ كيفاش غينظر فيك ديك المنظر هذاك؟ كيفاش هذا الرئيس عايش في اوروبا حياته كلها وانت في اوروبا؟ دابا دماغك، واخا انت تبارك الله واخا هما بنات هما قاريين وواعيين، ما غيوصلوش ليك انت، ما غيوصلوكش. واش الواحد اخر اللي ما عمره ما خرج من عين السيخ، عايش في عين السيخ وجالس في عين السيخ، وهذا اليوتيوب سيدي ربي حان على كل شيء، حان على المغاربة كاملين، ما نقولوش حان غير عليهم هما، ما نقولوش حان غير على نعيمه البدوية وعلى ولادها، حان على المغاربة كاملين اللي محتاجين، ياك؟ علاش انت غطيح معاهم لهذا المستوى وتمشي معاهم للمحكمة؟ علاش ما تخليش الماء منين يدوز؟ علاش السي سعيد ما تخليش الماء منين يدوز؟ هذيك مريم مسكينه راها مازال مأثره بالسجن اللي دوزت، ومازال مأثره نفسانيا، ومازال نفسانيا وعقليا وجسديا. كيفاش انت دابا عاوتاني غتزيد تحط عليها شكاية بحال اللي باغي تدهمر ديك البنت، باغي تدهورها وباغي تدهمرها؟ راه هادشي هذا ما يبغيه لا الله ولا العبد. كما تنقولوا السي سعيد، هذا message ليك، كما تنقولوا ضرب الكلب وقرو في الوجه مولاه، كما تيقول واحد المثل ديالنا. راك انت تبارك الله راك عارف هاد الامثله، راني كنتفرج فيك دائما، ما كنفلت حتى شي حاجة ديالك. ولكن كما تيقولوا ضرب الكلب وقرو في الوجه مولاه. الا فلتت واحد الكلمة غلطت فيها وقالتها لك، الله يجعل القلب سميح، وراها ما قالتلكش من قلبها، راه كانت خرجت بحال هستيريه ووجهت ال message للناس اللي كيخرضوا امها عليهم. دابا هاد الجوشره كلها شكون اللي يديرها؟ مي نعيمه هي اللي دايرها. مناش مي نعيمه بدويه عفوية، كما تنقولوا دابا كتقول كتهضر في التليفون راه حتى واحد ما كيتصنت عليها، كتقول راه نعيط لفلان ولا لفلانه حتى واحد ما كيقول لي. هما اي واحد هضر معاه مي نعيمه راهم كلشي مسجلها، اللي تيبغيها ولا اللي كيكرهها ولا اللي ماشي معاها بالظن ولا اللي غادي معاها بالنية ولا اللي كيتهلا فيها بالحبه بكو حبه، راه امي نعيمه كلشي كيسجلها. امي نعيمه حاسبه داك سعيد ولدها اللي ما ولداتو لا شمها، على ما كتقولي هي الله اعلم. دابا ملي شفنا كما تنقولوا مخلطه بكرع كلب، ما بقينا نثيقوا دابا حتى في واحد، دابا ما بقينا نثيقوا حتى في واحد. المهم غنرجع لخويا سعيد اللي في الغربة. كنتمنى خويا سعيد هذا ال message يوصل لك، كنتمنى هذا ال message يوصل لك، كنتمنى هاد الشكاية اللي غتحط على مريم كنتمنى نسحبها وترجع للور، راه ماشي في المصلحة ديالك، ماشي في المصلحة ديالك. راه حتى هما غيحطوا عليك شكايات، حتى هما غيحطوش عليهم شكايات، راه الناس كيفهموهم وكيوريوهم، راه واقفين معاه جمعيات وجمعيات وجمعيات وغيدخلوا جمعيات اخرى. علاش انت تما تبغي تدخل بحالك لبلادك تلقى عليك شكاية في المطار؟ اجي انت راه عليك شكاية انت بولادك وبشوارتك وقيمتك وشخصيتك وال passeport احمر، وحيد ودوز حيدي وخلوني ندوز، وصدق غادي موقف مع واحد جوج بنات بدويا عفويا، ما عندهم لا ذنب ولا حتى شي حاجة. الا غلطوا الله يجعل قلب السمح. راه كتقول انت زعما خوهم الكبير، هادشي اللي قلنا، هادشي اللي سمعنا منك، هذاك زعما كتقول انت خوهم الكبير. وإلا غلطوا فيك وفي حقك خلي ربي غيتخلصهم، ربي غيتولاهم. راه حنا شفناك مشيت للسبيطار، ايوا يلا قداش عليك هادي، غير مشي للسبيطار، يلا قداش عليك هادي، يلا. ولادك كيشوفوا داك المنظر، ولادك راه مخلقين في اوروبا وعايشين في اوروبا، كيشوفوا باهم كيطيح لداك المستوى. علاش السي سعيد انت تطيح المستوى مع هاد البنات؟ علاش؟ غير غيجرجروك في المحاكم ويمرديوك. ها انت نقولوا غدي عليهم احسن محامي وغدي عليهم احسن هادي واحسن هادي، ولكن راه تسخسيخه اكثر من كل شيء، تسخسيخه اكثر من كل شيء. انت غتهضر وهما غيهضروا، انت غتقول وهما غيقولوا، انت غدير محامي وهما غيديروا محامي، انت غدير جوج محاميين وهما غيديروا جوج محاميين، حتى هما راه عندهم فلوسهم. راه مريم تبارك الله راه ما خصها حتى خير، راه لاباس عليها، راه عندها دارها وفلوس تبارك الله، البنكه ديالها مستوكيه بالفلوس. علاش غطيح معاهم انت لهاد المستوى؟ علاش؟ هادشي اللي بغيت نعرف انا، علاش غطيح معاهم لهاد المستوى؟ نمشي معاهم المحاكم وكنشد لنزهة العلوي وازرق، واخا ازرق لنزهة العلوي راه بسميتك وكنيتك باش كتحط لك ديك الشكاية. une fois تكون داخل المطار راه غيحبسوك، غيقول لك راه عليك شكاية. يلا علاش عليك؟ انت كنت كتدخل بلادك معزز مكرم، تصدق محروم من بلادك. علاش؟ علاش؟ كنتمنى خويا سعيد يرجع للور، يخلي الله يجعل القلب سمح كما قلتي انت على وجه امي نعيمه، ما غنعايرك ما غنسبك. حتى دابا على وجه نعيمه دير ما تحط عليها شكاية، ما تحط عليك حتى هي شكاية، حتى هي مريم غادي ازروها الناس ويهضروا معاها، ما تحط عليك لا شكاية لا والو. والله يجعل القلب سميح. صافي هذيك مريم خرجت قالت لك الناس اللي كيخروا ضمها ما عندها ما دير بيهم، ما قصدتكش انت ولا قصدت، قالت لك ال groupe اللي عند امها. دابا حنا ما عرفناش شكون اللي في ال groupe عند امها، حنا ما عرفناش شكون اللي عندها في ال groupe عند امها. دابا هادشي اللي كنتمنى انا بعدا، كنتمنى قالت لك ال groupe اللي عند امها كيشرشرهم، وفعلا زعما بنات نعمه البدوية بنات عفويا، بنات البادية، حشوميا، مربيين في وسط العائلة، في وسط حبابهم وجدودهم، وصلوا مساكن لواحد المؤامرة لا حول ولا قوة الا بالله، واحد المؤامرة وصلوا راها كبيرة وكبيره بزاف عليهم. راه يقدوا هاد البنات يوقع لهم شي مصيبة، راه يوقع هاد البنات يطيحوا بسكته قلبية، ما مولفينش بهاد المشاكل ديال ال social media. نتوما الانسان بالناس اللي عايشين في اوروبا عارفين راسكم ملي غاد كيفاش ديروا تسلكوا راسكم من هذه الحالة هستيريه، عارفين كيفاش ديروا تخرجوا راسكم من هذه الحالة هستيريه. اما هما الناس البادية ما عندهم صافي، غيبقاو يفكروا ليل ونهار. باركوا القنوات من الفتنة، باركوا من الفتنة، باركوا ما تعايروا في منعم، باركوا ما تعايروا في رجاء، باركوا ما تعايروا في هادي. راه حشومه عليكم هادشي، هادشي هذا راه ما كيبغيه لا الله ولا العبد، هادشي هذا ما كيبغيه لا الله ولا العبد. ما نكذبش عليكم، انا هادشي هذا راه بقى فيا بزاف، بقى فيا الحل بزاف على هادشي هذا. كان دابا لقات الانسان اللي يوقف مع امي نعيمه، امي نعيمه ما محتاجاش شي حد عاد يدعمها ولا يوقف معاها. امي نعيمه راه كان الناس ما عندها المحبين ديالها، ان امي نعيمه غير كتعمر راسها بالخوا الخاوي. انا فلانه، انا عندي ولدي في الغربة، انا عندي بنتي في المانيا، انا عندي بنتي في هولندا. والناس امي نعيمه كانوا كيدعموك غير في المغرب، واوروبا كلها كتدعمك، ما عندك ما دير بهذا الدعم ديال هذا ال groupe اللي قالت لك بنتك راه عندك ال groupe. بنتك امي نعيمه ما غاديش تكذب عليك وتقول لك راه ما عندكش امي ال groupe، قالت لك عندك امي ال groupe. هما خايفين عليك انتي، هذيك مريم ولا بنات الاخرين خايفين عليك انتي. دابا انتي ما غاديش تكذبي غير وحده، دابا هما ثلاثة بهم تبارك الله. وعلاش هما متضامنين مع خواتاتهم بيناتهم، ما كيخلي حد يدخل بيناتهم، راه عندهم الحق. انا متفقه معاهم، انا متفقه معاهم. قال لك حنا بغينا نجيو عندهم هنا، نجي واحد النهار نلقاو هنا بوحدها. واخا حتى اللي غيعيط لك في التليفون يقول لك امي نعيمه انا غنجي عندك، قول لهم سمحوا لي النهار هذا غيجيو عندي وليداتي السبت والحد بولادهم، الدار عندي عامرة، سمحوا لي مرة اخرى. ماشي مشكل، عادي داكشي. الناس كيجيو عندك ماشي من العداوة، كيجيو عندك من المحبة، ولكن كاين اللي كيجي عندك باغي يطلع القنوات ديالهم. انا براسي ما نكرهش نجي عندك وديري معايا live ولا ديري معايا فيديو، ولكن في الاحترام وفي الاداب، وما خصوش يكون عنده واحد المشكل، ما خصوش يكون عنده واحد المشكل grave، ما يكونش عنده مشاكل مع ولادو، ما كيبغوش لنا ولادو. اما ولادك ما كيبغيك حتى واحد يجي عندك، ما يجي عندك حتى واحد. خاصك تدير رايد ولادك، خاصك تدير رايد ولادك. ما تقولش لا واه ولادك بغاو يتحكموا فمهم، هادو كل ملي كيهضروا معاك راه ولادهم كيتحكموا فيهم. هادو كل ملي كيهضروا معاك امي نعيمه ولا كلمة تحت الكلمة د ولادهم، سواء الا كانوا رجال ولا كانوا عيالات، سواء الا كانوا باقيين صغار راهم باقيين مغلبين عليهم. اما الا كانوا كبار راه غير كينافقوك، راه غير كينافقوك امي نعيمه. ما تسمحيش في ولادك، وكيما بغاو يكونوا ولادك، كيما بغاو يكونوا، راه حتى القطة ما كتسمحش في ولادها. القطة كتهز ولدها في سنانها وتنقص به على الصور باش كتهربوا. دابا نتوما الله يرحم الوالدين ديالكم، ناس ديال القنوات اللي غيدعيو لك بناتك، وراه بعدا مريم مازال عندها 60,000، راه عندها 60,000 مسكينه، لا الله يجعل ربي يخرجها سالمه غالمه لوليداتها مسكينه. ديك البنت راه محقوره، لا هي لا رجاء لا الزوج ديالها، راه لا واه انت كنتي مثلي، لا واه انت ما كديرش شي، لا واه ديك الولاد ماشي ولد ماشي، راه حشومه حشومه هادشي هذا، راه حشومه وعيب وعار. ودابا هاد الكلام قال لكم هم اللي قالتو فيهم. انت يا امي نعيمه بناتك تيشهدوا كيقول لك انت قلتي لهم هاد الكلام وعندهم ما يفيد. الا بغيتي يحطوا لك الفيديوهات ديالك قال لك يحطوهم لك، بان انت كتهضري مع صحاب القنوات. ها هما خرجوا دابا كيعايروا بناتك بيهم، دابا بناتك مساكن شمن وجه عندهم، يلا هم كيعايروهم جميع الدول. علاش ما تخرجيش حط واحد ال message للناس تقول لهم الله يرحم الوالدين ديالكم عرفوا مسحوها فيا انا، الا غدعيو دعوني انا، وإلا عايرتكم عايرتكم انا، الله يرحم الوالدين ديالكم. ودابا البنات مع امهم، وعلاش واحدين اخرين كيدخلوا ما بيناتهم؟ علاش كتدخلوا ما بين نعيمه البدوية وبناتها؟ علاش هما مساكن كيصلحوا الجرة باش يمشيو عند امهم، وانتم كتزيدوا تكبتوها عليهم؟ راه حشومه وعيب وعاره. ولكن عجبني راجل لمياء راه حاط لكم واحد ال message، راه كاتب واحد ال message، زعما بصراحة برافو عليه. هذاك ال message هذاك راه كيفهم، راه عارف لمن حط ديك ال message، عارف لمن حط ديك ال message. قال لك بعدوا لي بنات خالتي، بنات خالتي ما فيهمش هادشي هذا، بنات خالتي انسانات محترمات. شكرا لك زهير، شكرا لك. ديك ال message هذيك راه ال message envoyé spécial pour الناس اللي كيفهموا ينوضوا الشرشره ما بين البنات وما بين نعيمه وما بين زهير وما بين مراته وما بين ولادو. واخا راهم متفارقين، نطلبوا سيدي ربي يتلاقاو، نطلبوا سيدي ربي يجمع الشمل ديالهم مع وليداتهم. غير ديك ال message هذاك اللي باقي كيدافع عليك، كيقول انا كندافع على امي نعيمه، لو انا نوقف مع امي نعيمه، هذاك الشيء كله zéro في zéro. غير كتبغيو تطلعوا القنوات ديالكم، غير باش ديك المحسنين اللي عند امي نعيمه كلهم يمشوا عندكم، كلكم غولتوا على امي نعيمه تديو لها المحسنين ديالها. ما كون كانت امي نعيمه شحال هادي بلا هاد الناس اوروبا راه كان عندها المحسنين ديالها وعندها المحبين ديالها وعندها كل شيء. علاش هاد امي نعيمه ما تقدموهاش وتبينوها وتهذكوها وتصوبوها وتبقى دير الاشهارات وتمشي الاذاعات وتمشي يديروا معاها الناس اللي اجتماعات؟ علاش ما تعطروهاش وتزيدوها القدام؟ علاش ما تقلبولاش واحد ال coach ويعطرها ويزيدها القدام؟ تبقى دير الاشهارات في المدن، تبقى دير اشهارات في المواكز، تبقى دير اشهارات بزاف بزاف بزاف. حقاش امي نعيمه مشهورة على العالم باسره، داخل المغرب وخارج المغرب. علاش ما نعطروهاش؟ كتبينوا لها غير الحبس وعين قادوس، كتبينوا لها غير عين قادوس والحبس، دخلوها ليلة هي لا بناتها. وراه هادشي حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. فعطنا وقفوا مع امي نعيمه وتخليو الناس الزوينين يقربوا عليها واللي غيفهموها واللي قدير لي الاجتماعات مع الناس ودير الحوارات مع الناس ودير الاشهارات مع الناس. راه تبارك الله مرا دابا راها مشهورة، راها من المشاهير المغاربة، راها من المشاهير المغاربة. علاش كتبغيو تدمروا لحياتها بهاد الاستدعاءات وبهاد الحباسات والتخلويض مع ولادها وتجلس تعاطى وتطيحوا لها القيمة ديالها قدام العالم باسره، داخل المغرب وخارج المغرب؟ علاش هادشي؟ علاش ما تقلبوش واحد ال coach وتقدموها وتوريوها وتفهموها وتزيدوها القدام؟ علاش؟ ولا حول ولا قوة الا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اللي كيدخل ما بين نعيمه وبناتها حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. واحد ال audio كسعيد عيط رجعت لسعيد امي نعيمه في الغربة، كان عيط لمريم في الخاص، ودابا صدق سجلها وحطو في المصة ديال العيالات. ما عرفتش شكون ديك مولات المصة، نسات لي السمية ديالها. ما عندكش الحق اخويا سعيد تحط داك ال audio، حقاش هذاك ال audio كيتسمى في الخاص، كيتسمى في الخاص. هضرت معاك بينك وبينها بحال اللي كتهضري مع امك ولا مع اختك ولا مع جارتك ولا مع صاحبك ولا مع صديقك. ما عندكش الحق تسجليه، ما عندكش الحق تسجليه. وزقتي ديك ال audio انت حطيتيه للعيالات في ال groupe، وراهم هضروا معاك العيالات قالك ما قالت لك حتى شي كلمة قبيحة في هذا الفيديو هذا، وراهم قالوا لك ما عندكش الحق. ماشي انا اللي قلتها، راه كلشي قالها. هذاك اللي كيتسمى في الخاص هذاك ما عندكش الحق تسجليه، حقاش بحال اللي كتسجل واحد الانسان صاحبك، واحد الانسان في الادارة، واحد الانسان، هادشي راه عارفو نتايا، ماشي انا نحتاج نقولو لك. ايه واش غادي نقول لكم؟ نطلبوا الله في الخير، نطلبوا الله في الخير. هاد سعيد امي نعيمه في الغربة يتصالح مع امي نعيمه وبناتها، ويتصالح مع بناتها. كما تنقولوا السي سعيد ضرب الكلب وقرف في الوجه مولاه، كما تيقولوا، هذا واحد المثل. هذا هو اللي نقدر نقول لكم، هادشي اللي نقدر نقول لكم اخوتي. ومريم وراجاء الله يجعل ربي يصبركم اولادي، والله يجعل ربي يوقف معاكم، ويجعل ربي اي واحد ال message، واحد ال message بقى فيا الحل بزاف. مريم وراجاء ما كاش خاصكم تعايروا. خديجة طورينو. خديجة طورينو ما بقاش كنعايركم، ما بقاش كتقول عليكم حتى كلمة. كنتم طيبين واحد الطاجين ديال القناريه بالزيتون، ما خليتونا نجي شوفي العرجه هذا واش انت ديري بحال هذا، وسيري غرزي، سيري غرزي القنيه، سيري غرزي. عرفتي شنو هو الغرزي؟ هي زعما كتغرزي واحد الخنشه ديال الزرع ولا خنشه ديال الطحين، كتغرزيها باش ما كيطيحش داكشي منها. هي بحال زعما تقولي كتخيطيها. ما خصكمش مريم ونعيمه، مريم وراجع هادشي مرجوع عليكم، ولمياء هادشي مرجوع عليكم. ما كتخصكم تخليو لهذاك ال message هذاك. هي ما بقاتش كتعايركم، ما بقاتش كتسبكم، هي متصالحه مع امكم، وتا نتوما دابا يجي الوقت تصالح معاكم، ولا ما تصالحتش معاكم ما تصالحتوش معاها، ديروا الثقة بيناتكم. هي ما تهضرش عليكم وانتم ما تهضروش عليها. هذا هو ال message ديالي لاختي خديجة طورينو والبنات امي نعيمه البدوية على هذا الفيديو هذا. وشكرا لكم اخوتي، وديروا لنا اللايكات الله يرحم الوالدين ديالكم، وديروا لنا اللايكات وديروا لنا ال partage. وكنتمنى هذا الفيديو هذا صوت الحق يوصل، صوت الحق وصوت البطل. الله يرحم الوالدين ديالكم الا ما ديروا لنا البصيمه وديروا لنا ال partage وتابعوا الفيديو اخوتي من الاول حتى التالي باش تعرفوني علاش كندوي. ما تديروش غير قدام وما كتكملوش هذا وكتبوا، حتى تكملوا الفيديو عاد ديروا التعاليق. الله يرحم الوالدين ديالكم، وديروا لي التعاليق ديالكم راني كنقراهم كاملين. وشكرا لكم اخوتي، والله يجعل ربي يدير شي تاويل الخير نعيمه البدوية وسعيد نعيمه في الغربة والبنات نعيمه البدوية، كنطلب ربي يدير لهم تاويل الخير.